السلام عليكم، هذه مونيا معكم. مرحبا بكم للقناه ديالي. نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع سميتو المينيماليزم. لا ما كنتوش كتعرفوا شنو هو المينيماليزم، غادي نجرب نعطيكم المعنى ديالو بطريقه سهله و تري فاسيل ا كومبروندر. المينيماليزم ما عندوش شي معنى عامه وشي معنى جينيرال، كل واحد يقد يعطيه المعنى ديالو، ولكن كاين شي اشياء مهمه في المعنى ديال المينيماليزم اللي معروفه للجميع. هي انه لو مينيماليزم هو انه تقطع تنقص من الاشياء ومن الحوايج ومن الماتيريال وتفضل لا كاليتي على لا كونتيتي، تفضل لا كاليتي ديال الحاجه على العدد ديال الحاجه. دونك لو مينيماليزم هو هذا. مثلا غادي تنقص من الحوايج ديال اللباس ديالك، مثلا غادي تنقص من الحوايج ديال الكوزينه ديال الدار، مثلا من الكتوبه، من لي سي دي، المهم اي حاجه اللي عندك منها بزاف وتقد تنقص منها لحقاش ما كتستعملش كل شيء ولا ماشي كل شيء صالح ليك. دونك هذا هو المينيماليزم. حنا كيفاش بدينا هاد لا ديمارش هادي؟ واحد النهار لاحظت انه عييت من الشغل ديال الدار وعييت من الجميع وعييت من غسيل الماعن، لحقاش شفت انه كندوز الوقت بزاف كندير داكشي وكنخلي حوايج اخرين اللي هما كيعجبوني اكثر. دونك الشغل ديال الدار لابد منه، ولكن فاش شفت داكشي كله اللي عندي مثلا في الدار لقيت انه كاين شي اشياء عندي ما صالحه حتى لشي حاجه وعندي منها بزاف. مثلا لا ديكوراسيون عندي منها بزاف، مثلا الحوايج ديال الكوزينه عندي 1000 معالقه، عندي 1000 طبسيل، 1000 طنجره، 3 ديال الطواجن. ماشي كل شيء صالح وماشي كل شيء غادي تستعمل في نفس الوقت، ما يمكنش. دونك بديت كنقص بوتي تا بوتي وبديت بداكشي ديال الكوزينه. مشيت للكوزينه وخليت غير الحاجه اللي كنستعملها واللي صالحه لي، والحوايج كلهم اللي مهرسين مقطعين، الحوايج ديال اللباس اللي ما كنلبسهمش، الحوايج ديال اللباس اللي كنخليهم لشي اوكازيون سبيسيال، كنقول او كاو كاين شي عرس ولا او كاو نمشيو لهاد البلاصه هادي نلبسها. هادو كلهم ديال او كاو حيدتهم، ما خليت حتى شي حاجه. والمهم وخليت غير الحاجه اللي كنلقى فيها ان بليزير ولا اللي كتصلح لي. ولا ديكوراسيون كذلك، لا ديكوراسيون غير باش ندير ديكوراسيون ما بقات عندها معنى في النظر ديالي. دونك لا كانت عندي شي ديكوراسيون خص يكون عندها دو سونس. لا درت شي طابلو في الحيط ما غاديش نشري غير طابلو نديرو في الحيط، خص داك الطابلو تكون عنده شي معنى بور موا. دونك فوالا المينيماليزم هو هذا. فاش نقصنا من الحوايج لقينا انه ربحنا الحريه بزاف، سيتادير كو ما بقاتش عندنا واحد لاطاش ايموسيونيل للحاجه. فاش كتبداو في المينيماليزم كيجيكم صعيب في الاول، كتبقاو تقولوا لا هذه غادي نخليها، هذه عطاتها لي ماما، هذا عطاه لي بابا قبل ما يموت الله يرحمه، هذا كيفكرني في العطله اللي دوزناها في البلاصه الفلان الفلاني اكسيتيرا. دونك كيجيوكم هاد لي زيدي هادو، ولكن سي تري انتريسون انه ديروا واحد المجهود باش ديتاشاو من هاد لي زيموسيون اللي هما متربطين بهاد الاشياء، باسكو سا ريست كو دي زوبجي، و لي زوبجي نورمالمون ما خصش تكون فيهم اون ناتاش ايموسيونيل، لحقاش لي سوفونير كيف ما بغاو يكونوا كيكونوا في مخكم، ماشي داك لوبجي هو اللي يفكركم بشي حاجه. الافكار و لي بونسي و لي سوفونير عندكم في الدماغ ديالكم ما كيتنساوش. دونك فوالا فاش ما بقاش عندنا بزاف د الحوايج والحمد لله ونقصنا، لقينا انه اولا لا ليبرتي الحريه. لا بغينا نمشيو لشي بلاصه، لا بغينا نسافروا، لا بغينا نرحلوا لشي بلاد واحد اخر، ما كنلقاوش راسنا متربطين بشي حاجه اللي ما كتخليناش نمشيو. ما عندنا الدنيا هانيه نقدو كل يوم غدا نمشيو نخويو البلاد افيك بليزير. لا ليبرتي اهم حاجه. لا دوزيام شوز هي المعنى نتاع لو بونور. لو بونور شنو هو؟ دابا عاد عرفناه شنو هو فيفغ لو مومون بريزون، تعيش في هاد الحاضر، كتعيش في الحاضر، ما كتخممش الماضي وما كتخممش المستقبل، كتعيش في هاد الحاله اللي راك فيها نتايا، وكتعيش في هاد كومون دير في هاد لا سيتوياسيون وفرحان بهاد الشيء اللي عندك وقانع. فوالا فريمون قانع. عاد فهمنا المعنى نتاع الحمد لله. هاد الحمد لله كنا كنقولوها دو فاسون اوتوماتيك، ولكن المعنى ديالها الحقيقيه عاد فهمناها دابا. صافي الحمد لله على هاد الشيء اللي عندنا دابا. و
ما محتاجينش ما اكثر. هذا الشيء كافينا و سي لو ستريكت مينيموم نيسيسير. فوالا سي لو ستريكت مينيموم نيسيسير و تري سوفيزون. ensuite لقينا انه فورسيمون كديروا لي زيكونومي بزاف، الفلوس كيكثروا باسكو ما كتبعش لا سوسيتي، تبقى غير كتشري اللي قال لك خص هذه تشريها كتشريها، ما كنتبعوش لا سوسيتي دو كونسوماسيون، سيتادير لي بوبليسيتي اللي كيوصلونا للدار وفيهم دوك لي بوبليسيتي نتاع لي ماغازان وداك الشيء ما بقيناش كنقبلوهم. ديجا كنكتبوا في لابواط لتر انه ما بغيناش لي بوبليسيتي باش ما يعطيوهم لناش باسكو ما عندنا غرض بهم. ما كنمشيو للمغازان الا لا احتاجينا شي حاجه، ما كنمشيوش حيت شفنا شي تصويره ديال شي حاجه اللي عجباتنا. هذاك سا سابيل لو نورو ماركتينغ، اي لو نورو ماركتينغ سي با تري بون لحقاش كيلعبوا لكم على مخكم باش يخليوكم تبغيو شي حاجه اللي نتوما ما محتاجينش ليها. دونك سا نوز ا بوكو ايدي. لقيت راسي عندي الوقت بزاف دابا خوالي الوقت. مينيماليسم عاوننا باش نديرو لو تري في العلاقات ديالنا مع الناس، في الاصدقاء. الاصدقاء اللي عندنا كلهم ناس مزيانين اي دو كاليتي، ما عندناش بزاف ولكن اللي عندنا سي دي جون دو كونفيونس اللي كنتكلوا عليهم يتكلوا علينا، اللي كنستافدوا منهم وكيستافدوا منا. دونك حنا عطينا لا بريوريتي لهذا الشيء، شي واحد اللي غادي نجلسوا معاه وغادي نكبروا في العقليه وفي العقل ديالنا. وحاجه واحده اخرى اللي هي مهمه بزاف هي انه كنخليو البلاصه لي زيكسبيريونس بارابور لو ماتيريال. لي زيكسبيريونس هما الحوايج اللي نقدو نديروهم وغادي يبقاو لنا جوستومون سوفونير وغادي نستافدوا منهم شي حاجه، ماشي بحال لو ماتيريال اللي غادي غير نشريوه اون فا افوار بليزير على شتي في ديك الوقيته هذيك، ولكن داك لو بليزير il ne va pas durer، ما غاديش يبقى في المده، ça va pas durer، c'est un plaisir éphémère. et du coup حنا كنفضلوا دابا لي زيكسبيريونس. مثلا غادي نوري لكم في التالي د لا فيديو ce que j'appelle une expérience. c'est par exemple واحد لو تور en hélicoptère درناه في ميامي. هذاك شي حاجه درناها هذه سنين ولكن بقات لنا في الدماغ باسكو هذيك الحاجه ما عمرنا درناها في حياتنا اول مره، وكانت تالمون زوينه كبقات لنا فريمون سي ان تري بون سوفونير. دونك كنفضلوا نحطوا فلوسنا في لي زيكسبيريونس في شي حاجه غادي نستافدوا منها ولا غادي نديروها اللي تخلي لنا ان بون سوفونير لينا والولاد، بلوتو كو شي حاجه اللي غادي نشريوها وتخلي لنا ان بليزير غير شي ساعه ولا ساعتين ومن بعد غادي نخليوها وغادي تمشي ضايعه. دونك المينيماليزم اللي جيت ندير لكم ان ريزومي هو انه تنقصوا من الحوايج، اكثريه الحوايج اللي ما كتستعملوهمش وكيكونوا غير محطوطين وكما كنقول انا كيزيدوا لنا التروبيله في الدماغ بلا والو. انا بعدا عارفه انه ملي خويت الدار وخويت ليسباس اللي كنشوف فيه ما بقاوش عندي بزاف د الحوايج في الحيوط ومعلقين وقوت لا ديكوراسيون قوت سميتو، بحال لا خويت التروبيله اللي كانت عندي في مخي ودابا كنقد نخمم وكنقد نورغانيزي راسي بسهوله بارابور ا افون. دونك لما كتعرفوا شنو هو المينيماليزم هاد الفيديوهات تكون عطاتكم واحد الفكره. عندنا الناس بزاف كنعرفوهم في المغرب وفي نواحي واحده اخرين وبلدان واحده اخرين وفي البلدان الدول العربيه عايشين في المينيماليزم غير هما ما عارفينش انه سميتو المينيماليزم. وكاين الناس اللي كنشوفوهم هكا عايشين بلا والو وديما كنتسائلوا كنقولوا كيفاش عايشين ومبسوطين وفرحانين وناشطين. هادشي علاش؟ باسكو المينيماليزم داكشي اللي كيجيب لك النشاط في حياتك، لحقاش كتستغل غير داكشي اللي عندك وكتعطي اهميه للحوايج الاخرين اللي هما مهمين ليك لعقليتك ولقلبك. فوالا نتمنى هاد الفيديو تكون ساعدتكم شويه. لا عندكم شي اسئله طرحوها لي غادي نجاوبكم افيك بليزير، وتابوناو ولايكي وشاركوا هذا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوهم واللي يقدروا يستافدوا منها. يلا الى اللقاء.